يا محروسة بسيف شاطر وسيف حارس عليك يمين، ومن فوق السما السبع حميكي رب العالمين، من الضالين ومن الخاينين ومن الخلق اللي بين أهاليكي مدسوسة. يا محروسة يا محروسة يا محروسة بسيف شاطر وسيف حارس عليك يمين، ومن فوق السما السبع حميكي رب العالمين، من الضالين ومن الخاينين ومن الخلق اللي بين أهاليكي مدسوسة. يا محروسة يا محروسة محروسة وطول عمرها كبيرة بناسها ونيلها وتاريخها، عدى عليها كتير بس دايما بتخرج من الأزمة أقوى من الأول. مصر بتبني دولة قوية، دولة حديثة، واللي بيحصل على أرضها النهاردة ما حصلش من أكتر من 150 سنة. طرق وأنفاق وكباري، كل القرى بتتطور والعشوائيات بنقضي عليها. أماكن كتيرة بتتطور وتتحدث عشان يرجع لها رونقها، وبنبني مدن جديدة بطول مصر وعرضها. وهنفضل نبني ونعمر في كل مكان في مصر، ولسه مدن أكتر بكتير هتنور بطول مصر وعرضها، لأن مصر حقيقي كبيرة. محروسة احنا موجودين دلوقتي في منطقة المنيب. الأعمال اللي أنا شايفها من الصبح لحد دلوقتي على الطريق الدائري هي أعمال بتنقسم لجزئيتين. الجزئية الأولى هي جزئية استحداث، والجزئية الثانية جزئية تطوير ورفع كفاءة الطريق. خلينا نتكلم في البداية على جزئية الاستحداث بيتم فيها إيه أو هي عبارة عن إيه. الطريق اللي أنا واقف عليه هو بيبتدي عملية التطوير والاستحداث فيه من المريوطية وصولا للأوتوستراد. الطريق ده بيشهد كثافات مرورية كبيرة، بيشهد أحيانا كتيرة طول فترة التنقل على الطريق بسبب إغلاق بعض النزلات بالعربيات زي ما زميلي محمد علي شرح. فبيتم عمل طريق داعم. الطريق الداعم ده اللي احنا موجودين عليه دلوقتي واللي العمال شغالين عليه، وهو بيضيف من 3 ل 4 حارات للطريق الدائري اللي احنا شايفين العربيات بتتحرك عليه قدامنا دلوقتي. بالتالي هيصبح الاتجاه الواحد فيه من 8 ل 7 حارات بعد إضافة الحارات الجديدة دي. عملية الاستحداث اللي بتضيف للطريق هنا هيكون فيها زي أجزاء مختلفة. خلينا نبتدي بيها من العمرانية. هيتم إضافة مطالع ومنازل جديدة للطريق الدائري في العمرانية. هيتم ربط الطريق الدائري بمحور الزمر.
بالإضافة لده هيتم تطوير المنزل والمطلع في المنيب. زي ما احنا عارفين منطقة المنيب بيبقى فيها تكدسات مرورية كبيرة جدا بسبب السيارات اللي نازلة وبسبب ضيق المنزل اللي بيؤدي للمنيب. والمكان اللي أنا واقف عليه دلوقتي واللي بيجرى العمل عليه حاليا هو التطوير بتاع منزل المنيب وإضافة الطريق الداعم. بعد منطقة المنيب بيتم عملية التطوير للمنزل اللي بيؤدي للمعادي. خليني أقول لك إن أنا شايف من الصبح إن في عمال شغالين على أعمدة وعلى كباري أو على جزء هيتم فيه بناء كوبري. أنا دلوقتي موجود على منطقة أرض هو قدامنا احنا شايفينها وفي شايف قواعد وفي قواعد وأعمدة خرسانية اتعملت والعمل شغال. أنا شايف عبارات بتنقل مواسير، عبارات بتنقل أسياخ من الحديد، شايف عمال شغالة، خلية نحل شغالة بشكل متقن وتفاني طول الوقت. خليني أقول لك إنه هيتم عمل الكباري دي لنقل حركة السيارات على الكباري الداعمة من النيل استكمالا للوصول إلى الأوتوستراد أو العكس. هيتم استحداث نزلة وطلعة جديدة في منطقة شارع الجزائر في البساتين، وهيتم ربط محور الحضارات بالطريق الدائري، يعني من منطقة اسمها بير أم سلطان هيتم ربط محور الحضارة بالطريق الدائري. وبعدها بيتم عمل عملية تطوير للمنزل والمطلع في الأوتوستراد بالطريق الدائري. وعملية التطوير وإضافة الطريق الداعم دي كلها مستمرة على قدم وساق زي ما حضرتك شايف وزي ما المشاهدين شايفين قدامنا العمال اللي شغالين لحد الساعة 12 بالليل. طيب عملية التطوير اللي هي المرحلة الثانية دي بتكون عبارة عن إيه؟ خليني أقول لك إن عملية التطوير دي والمشاهدين، التطوير هنا الطريق الدائري هيحتاج إنه يتم تغيير طبقات الأسفلت اللي موجودة عليه، هيحتاج الطريق الدائري لتحسين جودة الصدادات الخرسانية اللي موجودة، الفواصل الحديدية اللي موجودة بين الكباري أو على الطريق نفسه بيتم صيانتها. والإضافة الجديدة اللي هيتم إضافتها على الطريق الجديد أو على الطريق الدائري ككل، واللي المهندس كلمني عنها الصبح المسؤول عن المشروع، إنه هيتم عمل إضاءة هاي ماست جديدة. الإضاءة دي شفناها على طريق السويس وعلى طريق الإسماعيلية، وهي أعمدة كهربائية مرتفعة. هو وصف لي الوصف كده هتحول الطريق لنهار كأنك منوره بشمس، ودي حاجة إيجابية جدا بالنسبة للي بيقودوا السيارات على الطريق الدائري. خليني أقول لك إنه كمان إضافة أخرى هتضاف للطريق ده هي إضافة صفيات أو مصافي أمطار عشان تمنع مياه الأمطار إنها تتجمع على الطريق الدائري في المناطق المختلفة. الأعمال اللي بتتم على الطريق الدائري من ضمنها إنه منطقة المنيب هيكون فيها الطريق الداعم اللي متجه للمعادي، واللي رايح لنزلة المعادي هياخد الطريق الداعم الجديد. طيب اللي مكمل للأوتوستراد هيكمل على الطريق القديم، وبعدها هيتم عمل توسعة للطريق. كنت بتكلم مع المهندس المسؤول عن المشروع في الصعوبة اللي بيقابلوها هنا، فقال لي نصا كده إنه بالنسبة لهم كمهندسين وكعمال شغالين من الأسهل إنهم يبنوا طريق جديد من الصفر بدلاً من إنهم يشتغلوا إلى جانب طريق قائم، لأنه بتواجهوا 3 صعوبات في تنفيذ المشروع. أول صعوبة هي نزع الملكيات اللي موجودة على جانبين الطريق، وبالتالي هم بيضطروا يعملوا نزع ملكية وتعويض لملاك الأراضي أو ملاك العمارات السكنية. الحاجة التانية إن الطرق اللي موجودة قائمة دي بيكون حواليها كتير من المرافق زي الغاز، المية، الكهرباء، فإما بيحتاجوا لتحويل مسار الحاجات دي بالمشاركة مع الشركات المسؤولة عنها، أو إنه يتجه لحلول هندسية زي كباري أو أنفاق لتفادي نقل ماسورة مية رئيسية أو خط غاز رئيسي. الحاجة الثالثة اللي قال لي عليها بتواجههم فيها صعوبة جدا إنه المنازل والمطالع بتاعة الطريق ممكن يحتاج يغلقها بشكل مؤقت، وبالتالي بيحتاج هنا لشكل من أشكال التخطيط عشان يحرك الكثافة المرورية وما يؤديش لوجود ازدحام. يعني اللي بيشرحوا لي بيقول إنه الموضوع ده بيبقى صعب وبيحتاج تخطيط أكيد أكتر من إنه يبني طريق من الصفر. العملية اللي أنا شايفها هي عملية مستمرة، تطوير مستمر، عمل دؤوب جدا. ويعني أنا عن نفسي بعد تجربتي اللي أنا شايفها النهاردة مع العمال في الشمس ودرجة الحرارة دي والعمل المتفاني ده لحد الساعة 12 بالليل، فأنا سعيد جدا باللي أنا شايفه، وبوجه تحية لكل الأشخاص القائمين على المشروع ده، لأن هو مش مشروع صغير وتكلفته مش قليلة. لما يكون مشروع بالشكل ده تكلفته 8 مليار جنيه،
وبيعمل على ربط الطريق الدائري وتطويره وتوسعته. هو شريان رئيسي للقاهرة الكبرى، ومش بس القاهرة الكبرى، يعني كل حركة المواطنين وحركة البضائع والتجارة اللي جاية من محافظات الدلتا ومن محافظات الوجه البحري أو حتى من الصعيد والعكس، كلها بتستخدم الطريق ده سواء في سفر أو نقل بضائع أو غيره.